راهم على بالهم، قال لك راهم واعيين، راهم عارفين وين يديونا، راهم داينا للخير، راهم داينا لجهنم، داينا للجهل، دايناها يعني الفشل، داونا راهم يديو فينا الى اعاده الاستعمار بشكل اخر. نحن في السجن، الجزائر، الشعب الجزائري مسجون تاريخيا، حكموا فيه جهلاء منذ العشرينيات، وحنا اللي دبروا علينا بالعصا، كما قال لك بن باديس الله يرحمه، يقول لك شعب يجمعه البندير ويفرقه العصا. احنا الجزائريين مالفين بالهبال هذا وعايشين في الهبال هذا، كاننا يعني في دار المختلين عقليا، un asile de fous. يوريونا باللي مستقبلنا هو ماضينا.